السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا فيديو جديد، فيديو حيكون عن طبعا فيديو للنهاية حتى نشوف شو راح يصير. يلا تابعوا للنهاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد حيكون عن مقلب بليلي. أنا راح أسافر، يعني هو مقلب وبس. يلا نبدي الفيديو. حطوا لايك، اشتركوا بالقناة لو عجبتكم فيديوهاتنا، اشتركوا بالقناة لأن احنا قاعدة. إذا أردتوا مقالب حطوا لايك، إذا مقالب ثانيين يعني بليلي بميرا أي شيء حطوا لايك، مقالب أي شيء. يلا نبدي بالفيديو. وطبعا خلينا نقول ميرا شو بتريد؟ أنا راح أسافر. لا لا أسافر بالقناة. لا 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 أسافر، please please. أشوف أبوس رجليك بس لا تروح، لا تروح والباب مسدود ومفتوح، لا تروح الباب مفتوح. شو فيها؟ شو فيها؟ ها؟ ما أدري شو فيك؟ وش مقلب؟ والله مقلب، سووا مقلب ميرا أم لسان. سكتي. شو تريد؟ شو تريد؟ أسوي مقلب بليلي، مقلب بليلي. أنا راح أسافر، وإذا بجت قضيها من زانت وقلب. يلا طبعا ما حجهز جنطتي. انت رايح فين؟ قاعد تمثلين لو قاعد تحسين قاعد تمثل. يلا راح اخذ جنطتي واروح. وين رايح؟ لحظة، وين رايح؟ راح اروح اسافر موريتانيا. لا لا لا، وين تروح؟ ليش؟ ما ادري، بعد عجبني الوضع اسافر موريتانيا. فتخليني اروح معك؟ لا. ليش؟ البنات ما في طلعة. ليش؟ ليش ما في طلعة؟ تعال، وين رايح؟ اريد اروح معاك، اريد اروح معاك، اريد اروح معاك، اريد اروح معاك. انا برويك، انا بفرجيك. شبيك؟ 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 راح تجيبين. يلا راح اروح، يلا باي. لا لا تروح. ميرا امسكيه. خلاص خلاص، اتركيه اتركيه. ميرا اتركيه خلاص. ميرا خلاص خلاص، اتركيه. راح اروح، باي باي. سلموا. خلاص حتى على السيارة لحقتيني. لا تروح لا تروح، فشلتينا. سكتي، لا تروح لا تروح لا تروح لا تروح لا. يلا اعطيني بسرعة اروح. يلا. لا محمد تني حطيت لك محمد. يلا محمد، يلا انت لازم ترجعين. اوكي. ناس شو هاي؟ ناس هبلة. وش هالمقلب؟ انا ما راح اروح. يلا نجحت الخطة. ايه وخلنا نشوف راحت. اروح للبيت. دي راحت راحت. شكرا. وهي راحت سيارتها وانا اظل اسوق بسيارتي. يلا. محمد راح سافر. حقا، اي صح، شفته بعيوني. يا ابوي يا ابوي. عن جد اخوي راح. اخرى اخرى، خلينا نحكي وياه. إيه، لا تبكي. كيف ما تبكي؟ شوفي جنطته. اوه اوه اوه، صح، هي جنطته، صح. أنا كنت أقضي الأيام كلها مع يلا خلاص نسي. ما عاوزة، عندي طفل وعندي كل شي كل شي كل شي يخصني أنا وهو، يعني أشو أحطه بنطفلك هسه. ياسين. نعم يا ماما. شو ماما؟ شو ماما؟ اخروا اخروا، لا أعطيك كل واحد بوكسي، نعطيك كل واحد بوكسي. القاه قاعد هنا يم ماما، منا منا اعطيك بوكسي وخليه يطلع. ايش بيش ماما؟ وانت واخرة، يمكن انت طقيتيها. يلا ولي، مخبلين. ايش بيش ماما؟ محمد راح، ماما راح. إيه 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 إيه، بابا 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 بابا. يلا كافي كافي. يو اقول لها شفتي بعيونش راح بالطيارة؟ ايه. وطه، ايوه، حتى دفتره. لا، مو مقلب، نصب علي. شلون نسوي مقلب؟ ايه، بس هو نصب علي. اول ما يجي شنو اخنق وطيق راشدين. ايه، ما ادري بعد شو اسوي. صوت شو احمد؟ ايش بيه؟ ولا شغل بيه. قلت لكم راح اروح. شنو اظل متخلفة وبايع الهاي؟ شنو انا اصلا؟ مليت مليت، اريد اروح بس ابايع لها. لا لا، يلا. واحد يدق الباب، روحوا شوفوا. اول ما اشوفه، ها، شبيك؟ شو صوتي؟ ما كنت تبكي. لا تبرع. ماما، شو انت كنتي ما تبكي؟ نعم، مقلب مقلب، أدري من الأول مقلب. بابا بابا تعال، بابا بابا عمري يا بابا، تفضل تفضل. متيني بابا، وين؟ اعطيني هاي. شيلي شيلي. اعطيني. لا لا تبوسه، مقلب. مقلب. تستاهل. وش محمد تبكي؟ اي، يستاهل. هسه انا راح اطقه بعد. اي. ناموا كلكم كلكم ناموا.